السلام عليكم وبركاته. اخباركم شو مسوين؟ معكم بدر او ذا كريزي. اليوم جاي لكم فيديو جديد كالعادة. تكون انت الحين بصوت لايك، انت الحين بصوت لايك، ارس لايكات، بصوت اشتراك، اشترك الاشتراكات. المهم إذا عجبك التحدي كالعادة تكون اشترك بالقناة، ترى ما في شيء إذا وقف. الحين وقف المقطع، حط لايك واشترك بالقناة واكتب لي كومنت تحدي، اكتب لي الرقم. المهم عجبك اليوم تحدي كيف نوضح. طبعا اللي يسألني أصور بجوال. عجبكم اليوم تحدي كالعادة الحلاوة، أوريكم إياها زين. الحلاوة الحامضة الجزء الثاني، شوفوا 3 منها صح اللي سوا، بس ما أدري شو الفرق. المهم بسم الله نبدأ ناكل. أول واحدة دقيقة، أيوة الصلاة. بسم الله أول واحدة. مستعدين أول واحد. اصبر طبعا في عقاب إذا تفتح الزبالة، في عقاب تقولي. خليني بلا ما أقدر أتحمل. عادي بس خليني أحطيه هنا. مستحيل أقدر ما أصرفها صرفة. طب اليوم شو بكل شيء ثاني. بسم الله نفسها كالعادة الخضرة بس. كذا مالت نص، كذا كويسة، كذا مو زينة. هذا نص. لا ما في عقاب، برميها. ما كذي قطعتها قبل ما فتحت باخذ قطعت. بسم الله. ولا ما صدقنيها. طلع بليس والله. خلص ما تصدقونها. اشتركوا في القناة بس عشان هذه. أوريكم والله لا كلها. ثنتين أنا أوريكم. 3 مع بعض. واللي ما صدق إنه 3 واحدة 2. هذه 3 واحدة 2 3. باكلها دايركت ورا بعض. بسم الله. طبعا هذا المقطع يعجبكم. معكم أخوكم بدر بقناة كريزي. مع السلامة. الله يكرمكم. باي.